الولاد مبكري أنا وجماعة أصحابي مبكري مع 8 والحكاية كاكا. لعبنا في وسط الواد، عنا واد من هني بجنب دارنا يخوف، ظلماء لا ضوء لا حد شي. لعبنا مبكري، طاحت لي 5000 باش نمشي نحوم عليها مع بعضنا. برجوليا أنا خايف منها الحكاية هذه، وهي نتعدوا ديريكت. يا الولاد هني تو داخل، يعني باش ندخل معاكم بالضبط. تشبحوا ما تشبح شي، ظلام يا الولاد، كلبها وينبح منه، ان شاء الله ما يجيناش يمشوا بالسياسة. طاحت لي في الباركين مغادي الولاد، والله خايف نرعش. فوكس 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 ريقل فوكس. سمعتوها الولاد؟ والله يا الولاد تو حس حجرة قسما بالله ولا شنو تحرك والله. حمامة حمامة الولاد، لو زعما والله على خاطركم ما نكمل الولاد. شنو هذا؟ شنو هذا يا الزحمة؟ قطوس باين عليه، ميطلعش قطوس ركبة جن زادك قربت منها هني، ولا نسمع في صوت تخربيش الولاد، تخربيش الولاد اني تخرجت خاطر برجولية، وليت نسمع في برشا حس، برشا حس، وخفت يا خويا لا تخرج لي حاجة ترسل هني غادي لا يسمعني حد لا يشبحني حد، حتى نموت غادي ما يفيقش بيا حد. ما انا خرجت خويا، كان تحبوا نعود لكم مقطع اخر عبوها بالجام، متنسوش الاشتراك، راه هذا كل نعملوا فيه على خاطركم راه باهي.